السلام عليكم والصلاة والسلام على من يطيب بذكره الكلام، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وأهلا بكم متابعينا الأعزاء للوقاية والقضاء على أمراض الشتاء التي تنهك صحتنا، وعلى الأخص جهازنا التنفسي العلوي والسفلي كالبرد والإنفلونزا والحساسية. ويتحقق ذلك بالتركيز على بعض الأطعمة والمشروبات التي تقوي المناعة لدينا، ومن أهم هذه الأطعمة ما يلي: 1. شوربة الدجاج المضاف إليها بعضا من عصير الليمون، فقد أثبتت الدراسات أن شوربة الدجاج تساعد بصورة فعالة في الوقاية والقضاء على نزلات البرد والإنفلونزا بطريقة فعالة وسريعة. 2. شاي الزنجبيل مفيد جدا لتقوية جهاز المناعة بالجسم ومكافحة نزلات البرد والإنفلونزا. 3. الكركم ينشط الخلايا المناعية في الجسم، وهو مركب مضاد للالتهابات يسمى كركويمين، وهو يعتبر من أفضل العناصر الغذائية المقاومة للإنفلونزا ونزلات البرد. 4. البرتقال والجوافة من أهم الفاكهة الغنية بفيتامين سي، والذي يساعد في الوقاية من الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا. 5. شرب الماء بكميات كافية يساعد جسمك في التخلص من إفرازات المخاط المصاحبة لنزلات البرد والإنفلونزا، والتي تضر معدتك وجهازك الهضمي عندما تتراكم بداخله. 6. تناول الزبادي يساهم بفعالية كبيرة في الوقاية وفي محاربة نزلات البرد والإنفلونزا والقضاء عليها. 7. التوت البري يقلل من خطر الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا بحوالي 33%، فهو يعتبر من مضادات الأكسدة القوية التي تقي وتعالج من حالات الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا وأيضا من السعال. 8. الطماطم أو البندورة من الأطعمة الممتازة والمقوية جدا لجهاز المناعة بالجسم، والتي تساعد في الوقاية من الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا نظرا لاحتوائها على فيتامين سي. 9. الشوكولاتة السوداء أو الداكنة تحتوي على عنصر الثيوبرومين المضاد للأكسدة، فهي تساعد الجسم على مكافحة الالتهاب الشعبي. 10. الفلفل الأحمر البارد غني بفيتامين سي، والمعروف بمحاربته للإنفلونزا ونزلات البرد، فقد أثبتت الأبحاث والدراسات أن استهلاك 200 ملغ من الفلفل الأحمر يقلل نسبة الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا بحوالي 50%. وإن أعجبكم الفيديو فضلا ادعمونا بالاشتراك في القناة مع الضغط على علامة الإعجاب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.